شاب معوق استشهد اخوه الوحيد بالحشد الشعبي. اوقف على جنازتي على لسان حاله يقول: الاخو لو ما تكون تشيله المتون وانا متون عنده وماكو رجلين. الاخو لو مات، الله عليك، الله يحفظك. الاخو لو ما تكون تشيله المتون وانا متون عنده وماكو رجلين، بس لو تنشرى وتنباع الاجدام كان اشريها وابطل كل رجل عين. الاخو يحتاج وقفه بساعة الموت، الضحى بروحه لك مطلوب لبدين. حسرت بفقدتك لو تملك لسان وعلي كان احد وياها الحياطين. تمنيت الجدام يعينها الحيل جا هوست فوق جنازة الزين، واقول المات هيبة وفخر للناس، واخلي بكل اثر صورة وعناوين. الموت بخلقه ياخذ وسط مو راي، الموت بخلقه ياخذ وسط مو راي، وانا شحال ليلي لما نشتاق وعلي دقني بغيابه دقت رواق وقطع رباط خيمة وصار نصين. يا شايلنا عمر الموت، الله يحفظك خدمتك. الموت بخلقه ياخذ وسط مو راي، وانا شحال ليلي لما نشتاق وعلي دقني بغيابه دقت رواق وقطع رباط خيمة وصار نصين. يا شايلنا عمر ما شيلك بيوم، يا شايلنا عمر، الله يحفظك. يا شايلنا عمر ما شيلك بيوم، يا المنطين حيلك حفنة سنين. يا شايلنا عمر ما شيلك بيوم، يا المنطين حيلك حفنة سنين. يا ما حسستني بيوم مشلول، يا صبرك مثل صبر المساجين. الدنيا خلاف عينك ظلمة يا اخوي، طفت من صوبان بفقدك البين. الاخو ما ينشرى وينباع بالسوق، الاخو ما ينشرى وينباع بالسوق، ولا شتله وتقطها بنص بساتين. مودع بالله والكرار يتناك على مفتوح بابه على المساكين. الاخو على راسي، الله يحفظك. الاخو ما ينشرى وينباع بالسوق، ولا شتله وتحطها بنص بساتين. مودع بالله والكرار يتناك على مفتوح بابه على المساكين. يا رافع راسي.